الزوجة المستقبلية لازم تكون دير sport؟ Oui, sans aucun doute. ولازم دير régime؟ Non, régime ما ديرش، تبدا تسمان ندير لها ريجيم. رياضه، الى راهي دير رياضة رياضيه، donc ما شاء الله رانا في زوج رياضيين. ما ديرش رياضه، ندير لها sport obligatoire. لازم تحس يكون عندها les sensations تاعها. وشنو هي اول صفة لازم تكون في زوجتك المستقبلية؟ اول صفه تبان لكم bizarre، mais لازم يكون نيفها شباب، يعجبني، صدقيني ما على باليش علاش.